من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا باب علمك وباب فضلك وباب رحمتك وفضلك يا ارحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما الموضوع عنا في الطلاق وأحكامه الشرعية، لكن تود هذه المواضيع أتوت ميمي مش كنطلب ربي سبحانه وتعالى ببركة هذه الليلة غادي يشمر هذا الوباء، شو السميغ وباء عن المجتمع، يعني يجورك تراون طلقوا بتت السر بتت السبب بتت كذا أنني تتوتر بدا يفرج. كذلك لكان تودون الأحكام مشاك يعني أنج الطلاق مانشي يخسر بأتيج آخر حل للمشاكل الزوجية، ميلا التعشيرين ميلا الوسطاء ميلا يدبابا ميلا يزعلاك إذا الأموني غير الشباب الرينا نغداو نطلق المسوجني من سن نسأل الله السلامة توت أتشفقن ولا فيما نسن، يعني بتاد المصاريف 3 قناز مش كسيسي بين عائلتني بتاد المصاريف لان قنز مش كدي عاود هادي الزوج أنشفق تتوت فيما الوقت لا صعب. كذلك يعني أن تولهت صدلام ميدن كذلك لكان تويد أو نحكموا مشاكة توت أنطلب رب العالمين أغني هذا أن عاد نطبق ليتنا ربي سبحانه وتعالى. ربي قرانا فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ميمي أوني من غاني لن تقع في الطلاق ميمي ربي ينهى غفصن. ربي قرانا غلي جواز ده حرام في قل حدا أدي ستر الفتن تفجان الطلاق في العائلات. ربي قرانا وهو بالسيف بتولي يمكن تقيمنا مع بعض حمال اللي كد يعني أدن فرق نسل الحسنات. فإمساك بمعروف وتسريح بإحسان. من غنجون ليت الكريمة توات ربغني هذا. لكن نوت في الطلاق البائن يسبق أنا الدرس سابق الطلاق البائن المعنى الطلاق لن واللي ممكن ديس أراجع الزوجة المطلقة لا غالب يطلقتها خلاص ولو في العدة وسيلي مشاك أتير ديس حالات كثيرة. الحال تمزورت منشي مبين يعني كان حد بتا يصرح يتمطط ستيبيدوس اللي أون طلقوا إلى بائن وتكمل غادي ركب غود منم نغاد تركب دود ميك إلى يوم القيامة بتيولنا هامي الغلو خلاص ولي كتب رب العالمين تقيم مع بعض سيبس الحسنت يبقى تيولن الزايد يكن حدينا يسامون يتمططس ولي وسيلي مشاك التراجع يندم حمال لك تمس وسط السلاح تاورد يندم حمال لك يجدد العقد عندما كان يعني ادي عودة تزوج ماشي نقال ادي عودة دي عقد غزدا عقد. كذلك من الطلاق البائن يعني تمطط متريتلي قنص الخلع إلي قبل سرجازس معناه يزد يعني الاستعداد يفرق السيس انتهى. كذلك كوني طلاق بائن واللي ممكن التراجع بتا يندم أجدد العقد. كذلك يقن حدي لان يعقد فيك التمطط بصح ولي تيفغفس معناها ماشي قال شي يوقع الزواج. ربما يقن حدي أدي يستغرب داني هامي كيف يوقع الزواج. تونا توت من حسنات مجتمعنا انت عقد ألسن غادي يقرب العرس وإلا انت عقد أدين جماد يعقد غفص
وليتي تفخس غص ولا 6 شهور نغاس قسم بعد يوقع الدخول هذه يمكن امان بتا يكن حد يعقد بمده طويله يعني قبل الدخول يزدغ الترقيب زدغ وليوتي في غفص يوقع الطلاق وني طلاق بائن هامي خاطر ربي يتصرح في القرآن تطلق قبل الدخول لا عدة عليها. كذلك يقنشرا سيتي بدون الشباب عند بتا يعني ربي يشار غرس في القرآن على خاطر ديكاش لين توقع السبكري عند بتا يقنحد يعني ينتقم من المرأة أن غضب عليها السجل اللي يقرب غرس واللي يقرب غرس واللي تسمعس ونتي بدوا بالتشيون البيعاتو ربي سبحانه وتعالى يفصل ديس في القرآن إن الذين يولون من نسائهم معنى إن جلا والتقرب من 18 سن تربص 4 أشهر يعني رب العالمين يشاس المدة يونبديو 4 أشهر هذه خمم دز عم عيمانس إما دي السحنتي مانس معنى دي ودتا كفرت إيتو بربي إزواي ست متطس إما بتيقم يعني الغلس تقدع غفص 4 أشهر تمتطس تختاتيا وني طلاق كذلك بائن بتي الندم أجد العقد دنا غنينا ربي سبحانه وتعالى الذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. معناه العزم على الطلاق بتا معناه بتا التربص يقضى 4 أشهر تقيم دا مني تغل تصمد تختني اش تختيا ادي تسمى الطلاق. كذلك يكتمطط الا نتفغ يعني فرجازس والعياذ بالله بالظهار ماشي لا ربي شنع عليه في القرآن الكريم في سورة المجادلة الظهر انت تبتا يعني كنحت ستي دوس أدي الصحن تمططس في منس هما الصحن تمططس في منس هسي بس تقطع وخلاص التصحن في منس والعياذ بالله تغ في الجاهلية يعني جوانتني يمكن حد ميعة تمططس السيني والعياذ بالله الدهر لا يحرم غيفي ماشي يحرم غيفي الدهر نممك بالتشي وين اللي والنو بتا حد جماني رب العالمين عاقبه بتي جماني تبت ربي ادي زوم 2 شهرين متتابعين بالتشي وين اللي ولنو اد زوم 2 شهرين متتابعين على جال لفظة سخباتو بتي ولنو بتي ولنو كذلك اتنت زومت قبل غتقد 4 أشهر بتلاشي تمططت تختاياش 2 شهرين متتابعين لان العقابت لنسجمنات الحمد لله توني مر ولتليت الجول. كذلك بتا يقنحد والعياذ بالله حرم على نفسه امرأته وليني ماشي نغنطر وإنما والعياذ بالله يصحن تمتص في من سمون هكا إطلاقا. كذلك وني دي قنشاي لا يجوز شرعا يقنحد الجاماني يقنحد الجاماني في منس لقد ارتكب إثما عظيما إذ سديت يا رب العالمين. أديق بعد التوبة يدينوا بتا تقصد سحر من تمططش باتينا الناس سحمقين غيولنو ولي البالي قاعده سيبس ونحمك السنين تلزمك كفاره تتوب يا ربي تدول تمططش وتعاود لي ولنو العيبه برشنه التني دوال بتا مصحي البالسي لا الطلاق حماك لا طلاق بائن ديك الطلاق تخي السجود وتنجم دولات تراجعت بالتشيوين تبي دوا أنه قلت تربى الشباب أديقم أخطر الطلاق البائن يعني ونيلا قاع يعر
أو النوع اللي السوالغ أين دبتا أين الطلاق الثلاث والعياذ بالله. يعني كنحد يعني أتصح مقطام تطس أتطلق أدسني مسلم الناس النجرون أدسني جراسا حمول لك قال أو يدسن الشهود رجعت أتراجع يلا سيس شنو سنبان خدي دولتي بيدوس هذيك من أتطلق أتطلق أدسمي دنا جنجراسا أتراجع ونسني الرلبلتشا طلقوه ضرر. ربي يسمحاش خاطر تم زوارت تلقد معليش تتراجع تلقد فايد مرتين معليش تتراجع استحفظ يدي تمطط تشا الرلبال تشلعت الدور ديال الطلاق على خاطر بالعالمين الطلاق مرتين للشا تلقد تغلط تلقد مرة تغلط تلقد مرتين حاولت فيديو يعني ربينين الطلاق مرتين بعد مرتين ربينين فإمساك بمعروف وتسريع بإحسان. سي أو يزني تقد نغلط تراجع جيت تقطع في منس بتا مصح تكمل تلقط في ثلاثة لختني تخطايات للشيا خاطر بينين السمح المطلق مرتين برك الطلاق مرتين آية قرآنية تلقط في ثلاثة خطايات ربينانا حتى تنكح زوجا غيره القرآن السواد بتا تلقط في ثلاثة حمال اللي كتزوى في مانس أتزوى في مانس تخلي ممكن تتزوج ولا تندم ديا خاطر تسند الأسئلة غريبة في الموضوع يطلقت في ثلاث خطرات إناش حموك ركبت سجن الحل من غاتزوان ترويني أو كانوا انت لا يخسر واسا بدا يتبيديو مع تمطاطاس وني يخسر عليها وكان وليرا غنيف بدا تخزت تسبين دا شطرت الشاب يبديو سبينت مع يرجازن هو مع تمطاط ابدي تسبين تشطرت معاس عيب عليك عيب ولي بهي لاش ولي بهي غير شطاروا لاش غير شطاروا تبيدو تفايت ثلاث خطرات تلقد لاشياء تخطايات يا بتا غتجي تروك حب راسن عليك ناشرومات بتا شي وين تبيدوا لاش توا رباغني هذا ويتلقني تعاودني لا يتراس تفاوت لاش سيسه تواد او كانو كدير باغانيف طلقوه دورار يعاد بتا يمكن حد يطلق في ثلاثة حمل لكل مكان مهما كان عذره أدي عودة الزوج أبدا للشا لا راجع للزوجة تخطايا شا وني طلاق بائن للشا وني طلاق بائن ولا يمكن تزوجها البتة ربي يشرك الغاية مستبعدة البتة ربي يزق الرزق تزوجي قنور جاز ومن بعد تخي يكتب ربي ولت مساعد معاس ولت تيري العص منتص تقطع العدة اختني رحت للزهرج ألاعت قبل اش تدول خلاف الاشياء يعاد ماذا بينا توات أن قلت يا رب العالمين غنف وأغنف يعني أوراس طلق للي دورا كذلك إلي لا البعض نبديون بتتجن يعني السنة العائلة تليد مطلقة أدي كمل السنة تليد مطلقة ثلاث خطرات بتشي وين نسلوي ولا أولو خطير بتتكمل داون أو نتشحوط اللي طلقها على ثلاث خطرات السن ثلاث خطايا أنبتا تجي قاعد المسرحية تنطروا طلقت الطريت ثلاث خطرات يعاد يولنوا لا داعي إليها ماذا بنا أتوت أن قلت يا رب العالمين غنف تبيدوا مع تمنطات وليلي دوران يعاد يمسلم ديقن حد تايلان
وللدوري كاع الموضوع بتا رب العالمين يويد سوء التفاهم جالس تمططس أكون عاقل بتا تمطط تخفيف بتا تمطط غرس العاطفة بتا تمطط تسحماق هما كاش تشينا كاع ميدلا سحماق تمطط نصن ما إلا الصبار ما إلا الرجوليات ما إلا الرزانات هما يتلاه ما يتلادش تي درجة ستة تسحمقاش تمططش اصبر ترقب بتا غتجد معاس كذلك واسي حكيم دواسي يتجا الحلول المشاكل والتجا المشاكل بدات تراكمت والتجا تبدا تسحمقاش غلاش السكرة تجا حل جي الحلول كي درجة اخويا يلزمك تنجمد وتنجمد لا غيرش الوزرانك لا غيرش تعشيرتك لا غيرش العقلاء لا غيرش العلماء روح بيرسيسن الراي والتجا المشاكل بدا ينزنجي تفرقعد هامي لا باس كي تزوج دايوا السن باللي راك تحملت مسؤوليه وهو ضرار ربي سبحانه وتعالى إلى حكيم إننا الرجال قوامون على النساء راك زوجت راك تحملت مسؤولية ربي لا يعلق تشرم تتشا أو المسؤولية الأسرة تزوجت مشاك إن شاء الله تبني أسرة تزوج مش كجلس الثروة تزوجت مشاك يعني أتعد أسرة لبنة جديدة في المجتمع يعاد تحمل مسؤولية كيوة ويقال تسحمقي ويقال تجاهل المشاكل كي درجة أخويا تجي الحلول إيمانك نروح غبر إيمانك درجة الغالب يزم تجد الحلول شاور استعان معليش مصحاب دي التجهيد مني أبدي التجهيد للمشاكل تراكم تيجي بعديك لا التوضة تعد كم سهر دا صغار يتخمم دا خمة دا تفتدرت هامي أدا تفتدرت يلا يعايرنا والنزيد بالتشيوين هالشتي عمرك قلت له تمطط اني تخصص تجي ورجاز اتنبجدن باش اخاطر هامي كلش سورجاز ربا ايوا ربا وقلت مليش تمطط مش كتتسكلد انه مش كتتقبل ما شاء الله راك زوجت تحمل مسؤوليتك ايوا يلزم تربد ماشي الا التدارت اتمنى دمنا تتدارت تمطو تبدا تتمنى دمنا ترقب هيندو درجاز هيندو دي مسلم يعاد توت مدابينا يعني انا غنعد كامل المشاكل الطلاق المحاكم دوني اغاني فنربط توت اغاني فنربط يمكن حتى لا غالب ربو الديوي يجو كل وسيله يستعان كاع كل وسيله روح كي معاون عزة ينصح مولك لا غالبيه بالتغادج اشيني بالتغادج ماشي نبين الدرس قدعن يعني يبريد نغتاغد قبل غتلفظ بالطلاق يعاد ماذا بنا اتوت لكان جبد الموضوع ماشي قال ميدن يعرف السم ليتقى لكان نجبدتي نتعاود ميمي مشاك انعقل الشباب مشاك يقن حد يزوج يعني اسنين رباش يشلهنا ياك نقرمي من حضر يقن عرس بتل معنى رباش يشلهنا معنى رباش يبعد سلي فراق الطلاق المشاكل مصح لهنايو انطلب ربي دربي التويتين مصح السبب الشتشي يلزم الشتشي بدي تجد الاسباب مشاك اجداوي ربي لهنا تجد السبب اجداوي ربي لهنا اجداويتي باذن الله تعالى كلش ربي بصح السبب مشاك ربي اجداوي لهنا اشي وفق ربي اجداويتي مع تقدي يا رب العالمين اتوت ويخصني زوي يميز مع المجتمع مجمعني كنت الحال الطلاق الترقيد يقن سين زواجني ارجزنا تمططوا لي قد يا رب العالمين
خاطر ميلا ديستيك يا رب العالمين ربي التويد لنا أنك يا ربي نشنين نتفاصل نفوسي العائلات لما شكات قلت انت يا ربي ربادي الشمر غفنا هذا الوباء الى كانت تشكسيس ربغني هذا ربغني وفق ربغني جتوت انت قدس من شيخ سنتا ونسأل الله التوفيق والحمد لله يا رب العالمين. واختم اللهم لنا يا إلهنا بخاتم الصالحين السعداء، واغفر اللهم لنا ولمن صلح من آبائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب